ياسمينة، شو أصل حلاوة الجبن؟ حلاوة الجبن هي حلوة سورية تقليدية تعود أصولها إلى مدينة حماة في سوريا. اوه قوية يا جماعة، شوفوا هالفيديو الخطير. شوفوا لي هالمنظر، شوفوا هالمنظر اللي ما بيرحم. شو هذا يا جماعة، والله خرافية. okay، اول شيء شو رح يكون بدي؟ رح يكون بدي غاز، لازم يكون تبع سيارين، طنجرة. اول شيء رح نساوي، رح ناخذ المي، بسم الله، ونعير بالكاسات اللي عندكم. هي عندي اول كاسة، بسم الله، جاهزة. okay، وهي عندي هلا هيك ثلاث ارباع الكاسة. رح نشغل عليهم النار، بسم الله. حلو، هلا شو رح نضيف عليهم؟ رح نضيف السكر. السكر رح يكون في عندي، اللهم صل على سيدنا محمد، ثلاث ارباع الكاسة كمان رح احط سكر، وهي حطينا عليهم. شو هاد؟ شو هاد؟ اصابع موتزاريلا، اي جبنه متوفرة عندكم، محلايه تكون طبعا. نقطعها هيك. اوه شو هالجبنات هذول، كاسة كاملة. وبعد ما غلت المي عندنا كاسة سميد وسط، لا له خشن ولا له ناعم يا جماعة. ها شوفوا، بسم الله، هي مثل قدامكم. ها شايفين هاي الكاسة هيك هي شغالة هون. رح نزل شوي شوي، بسم الله، نزل وحرك. ايوه يا معلم، اعطيها. مع التحريك، ايوه، نزل وحرك. بنضل بنحرك فيها هيك حتى عنا السميد ينطبخ، وبنضل بنحرك بنحرك يا جماعة، تطلع معكم حلاوة بالجبن خرافية. تعالوا شوفوا، تعالوا. هلا عندي السميد انطبخ، بدي استنى شوي لحتى يدفى شوي، يبرد شوي صغيرة، وبعدين نضيف الجبنة. رح ناخذ كوب الجبنة وننزله عليها، بسم الله. بننزل الجبنة عليها، اوه، ونحرك، بسم الله. وهيك يا جماعة شوفوا كيف طلعت عندي بعد ما عجنتها منيح كثير. هي لساتها دافية، رح احط شوية قطر على الطاولة عندي. طبعا هي مغسلة كثير منيح الطاولة، وايدي مغسلين كثير منيح، ورح بلش اعجن فيها. ايوه يا عيني، شو هالحلاوة هي القبهة. رح نبلش فتح فيها هيك. اوه وهيك يا جماعة الخير عم بفرد فيها. فيكم تستخدموا الشوك، انا استخدمت النايلون نظيف كمان. وهلا بعد ما فردتها شو رح اساوي؟ رح استناها شغل 5 دقائق لتبرد، ومشان نقطعها ونبلش نلف مع القشطه البلدية الغير شكل. بين ما تبرد العجينة تبعنا شوي رح نطحن شوية فستق حلبي. يا عيني على الفستق الحلبي. شوفوا شوفوا شوفوا، اوه خيال خيال، الوضع خيال. رح نحط هيك القشطه. يا ويلي يا ويلي. وبنلفها هيك يا جماعة الخير. اوه وروحوا معي. اوه يعني شوفوا لي هالجمال، شوفوا لي هالجمال. رح احطهم تقريبا نص ساعة بالبراد وبعدين اقطعهم وذوق حلاوة جبن. الله، حموية ولا حمصية يا جماعة؟ هي قالت حموية، انتم شو بتقولوا؟ إيه شو هالحلاوات يا جماعة؟ ما فيني استنى صراحة. لك هيك يا معلم. الله، شوفوا هالمنظر، شوفوا لي الرقية، شوفوا لي هالحلاوة الغير شكل. شو هذا؟ شو هذا؟ شو هذا يا حموية؟ شو هذا يا حماصنة؟ ها؟ الاثنين قلت انا. يا عين، شوفوا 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 شوفوا. ونحط لها الفستقات هذول. اوه شو هذا؟ شو حلوين. ايوه ايوه يا عين يا ليل. شوفوا لي هالمنظر، شوفوا هالمنظر اللي ما بيرحم. شو هذا؟ شو هذا؟ ندوق يا جماعة وأقول لكم رأيي بكل صراحة. بسم الله، شو هالمنظر هذا؟ شو هالحلاوة هي؟ شوية قطر، ما بحب كثير القطر أنا. شو هاد يا جماعة؟ والله خرافية على العالم. شو هاد؟ شو هاد؟ لا بدها واحدة ثانية، بدها واحدة ثانية. أمانة صلوا لنا على النبي بالفيديو، وإن شاء الله الله يرزق كل العالم هالأكلات الطيبة أكثر وأكثر.